هذه أول مرة ينساني. أنا زعلان. أنا ينساني باستمرار. أنا دائما أكلمه ويكلمني. أنا أحدثه دائما وهو لا يسمعني. أنا لدي مميزات، إرسال واستقبال الرسائل. أنا كلي رسائل وبشائر ووعود جميلة إن صاحبني، ومع ذلك يقاطعني. أنا تخرج مني ذبذبات ضارة على الجسم والعقل، بالرغم من هذا لا يستغني عني. أنا طبيب الأرواح والنفوس والأجساد، ومع ذلك يستغني عني. أستأذنك، لقد عاد ليأخذني. ألم أقل لك أنه لا يستطيع الاستغناء عني؟ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.